that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. السلام عليكم شباب، معكم عبد الرحمن او عبود شلتكم في جديد. وبهي الحلقة طلبوا مني بعض العالم انه كيف عم تسوي هي الصورة المصغرة للفيديو على اليوتيوب. الطريقة كتير سهلة، ولا برنامج كمان، لا ما بدها شي، بس بدك تركز معي شوي، لانه اول شي لازم يكون عندك جوجل كروم او شروم كورم. الطريقة انك تروح على يوتيوب، يوتيوب الصفحة الرئيسية. انا محول اليوتيوب تبعي ل انه مثل الكمبيوتر، بس خليني ارجعه لعادي. او لا، هذا اليوتيوب لا عادي، هذا اليوتيوب العادي تبع الاندرويد، يعني لما يكون جهاز عادي. بتروحوا على هاي المنطقة اللي هون، بتحطوا سطح المكتب، بتحطوا كروم مو يوتيوب، تمام الاستخدام، وبتحطوا مرة واحدة او دائما ما بتفرق. بتشوفوا تحول هيك انه صار مثل الحاسوب تماما، الكمبيوتر صار ما فرق شي عن الكمبيوتر. هون بيقول لك انه بدك ترجعه للحاسوب ولا لا، اعطيه ال X اللي هون. بتروح على قناتي، هون كلمة قناتي، بس استنى شوي لانه معلق عندي شوي. معلق عندي شوي. ها ممتاز. بتفوت على اي فيديو انت من فيديوهاتك اللي مساوي. اي فيديو من فيديوهاتك بتفوت عليه. وهلا كمان بقولكم كيف اذا انت بدك تنزل فيديو. بنحط عليه. وقف الفيديو. تحت مدير الفيديو تكبس عليها كلمة مدير الفيديو. مجرد ما كبست على مدير الفيديو هيطلع لك الفيديوهات تبعك. تحط على اللي انت بدك تعدله وبتكتب تعديل الفيديو اللي بدك تعدله، تحط تعديل. هون انا حاط الصورة، هون حيطلع لك مثل كلمة وضع صورة مصغرة، تكتب عليها وبتختار صورة من الصور اللي انت عندك اياها هون بالاستوديو. طريقة كتير سهلة. واذا بدك تحمل كمان نفس الطريقة، حيطلع لك هيك تحت كلمة وضع صورة مصغرة للفيديو، تكبس عليها. مجرد ما تكبس عليها بيقول لك اختار الصورة، تختار الصورة وبتستنى التحميل والمعالجة، وبتحط نشر الفيديو أو حفظ التغييرات إذا أنت ناشر الفيديو من قبل. وهي الطريقة كتير سهلة. وهيك بنكون وصلنا نهاية الفيديو شباب. لا تنسى الاشتراك واللايك. السلام عليكم. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: subscribe، like، comment، favorite.